وش امي صاحيه؟ انت عايزه ايه؟ وحشتيني يا بنت. يا بنت احنا مش اتفقنا كل واحد فينا يروح لحاله؟ زلني يا اخو زلني عشان بحبك وكده اهو. يا بنت يا بنت احنا ما ننفعش بعض. ليش معنى دلوقتي يعني؟ هتسالي نفسك يا تهاني. طب والله العظيم افضحك، روح اقول لابوك انك انت بوستيني. تفتكر هيصدقك؟ طب بص ما تسيبنيش، مش لازم تحبني. لو عاوزني اتحجب البس لك طرحه من بكره. طرحه ايه؟ هو الحجاب طرحه؟ امال عاوز ايه ده؟ امشي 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 امشي. مين؟ في ايه؟ مفيش يما، ده كلب. ايش؟ خشي نامي.